وبعدين هي صديقتي الانتيم. مو قلتي قبل؟ اصدق منو بالضبط؟ اصدق منو يا ربي؟ نبطحت بين. هسه عموما خلاص، اذا هالشكل okay، بس يا ريت لو تهويني. خلاص تخلصتي؟ خلاص يلا. حبيبي رفوله، بس اريد اروح اغسل. اي حبيبتي، صدق كذي بالبيت بيتك، بعد صرتي وحده من عندنا. عمري تندلينا لو دليك؟ عندك. حبيبتي. تندل، هي مو 24 ساعة كانت تجي هنا. حبيبتي. راح اشتاق لك رفوله. عمري تشتاق لك العافيه. وانا ما تشتاقين لي؟ تشتاق لك الله العافيه. إيه. هاي مرتك ما ابلعها، اي ما ابلعها. طلعنا الاثنين شنو ما تبي؟ مو صديقك من 1000 سنه ما ادري. كانت صديقتي، لا. هسه الوضع تغير، هسه مرت اخويا. إيه؟ يعني تس ما احبها، شوف لك شارع عيوني، ما اريدها. شنو شارع؟ الله يخليك، انا عاد فرحت وقلت يا الله، وانا الوحيد اللي اختي ما راح تتعاقب ويا مرتي، بعد هنا صاحبات طلعت نفس. خلاص لا عمي، لا لا لا، انا هاي المشاكل ما اريد اشوفها من اول ما اتزوج. لا عيني، انا البنية هاي ما تطب للبيت نتزوج، قبل اخذها.